خليني روح، خلص بكفي. انت شو بدك مني؟ ولا شيء، انا ما كان بدي منك شيء يا راما، كنت عم اتسلى معك تسلاي وبس. بعدين حبيتك وصار بدي اياكي لانه حبيتك، بس انتي غدرتي فيني وبعتي لي شوية كلاب حتى يضربوني ويذلوني. مو صح، مو انا اللي بعتهم، هن عرفوا بالقصة وراحوا لحالهم. رح ضلي هون معي وجنبي. لك انا انور يا راما، انور لما بدي شغلة باخذها غصبا عن الدنيا كلها. حرام عليك، الله يخليك، انت ما عندك اخوان؟ ما بتخاف عليهم؟ ان شاء الله لا تتركني روح، او خليني بس اتصل بامي طمنها، هلا بيكون قلبها محترق علي. الله يخليك يا ستي، ان شاء الله قلبها يحترق، شو اعمل لها؟ ليكي شو؟ فهمي علي، انا حبيتك وانت بدك ترجعي تحبيني، مو بكيفك. عم تفهمي؟ عم تفهمي؟